الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أقسمت عليك ببسط يديك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا خير ما نفدت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، وأكمل ديننا وأتم علينا نعمتك وتول قبض أرواحنا بيدك. أقسمت عليك ببسط يديك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا خير ما نفدت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، وأكمل ديننا وأتم علينا نعمتك وتول قبض أرواحنا بيدك. أقسمت عليك ببسط يديك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا خير ما نفدت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، وأكمل ديننا وأتم علينا نعمتك وتول قبض أرواحنا بيدك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.